معلومة فرنساوي على الماشي. النهاردة هتكلم عن أطول كلمة في اللغة الفرنسية. لحد فترة قريبة جدا كانت أطول كلمة في اللغة الفرنسية هي كلمة أنتي كونستيتيسيونيلمو، ودي معناها ضد الدستور. ولكن بعد التطور السياسي اللي حصل في الفترة الأخيرة الكلمة دي فقدت عرشها وظهرت كلمة جديدة هي كلمة أنتي جوفرنمنتاليزاسيون، ودي معناها السياسات المشتركة لعدة حكومات.